شنو هالصفنه هاي؟ شلونك؟ حبيبي. شلون صحتك؟ الحمد لله. وجهك هيك على الكاميرا. شو اسمك؟ علاوي. علاوي. علاوي ليش ضايج؟ افكر. بيمن؟ كل شيء. انت شنو تشتغل؟ بستوته. سايق ستوته. وين تشتغل بيها؟ بعلوة يمنا قريبه. علوة. يعني شو تحصل يوميا؟ يعني احصل 25 20 15 على الشغل. على الشغل، الله يرزقك يا رب. انت بطل ومكافح. اكيد. اكيد والله العظيم. شاب هيك عمر معتمد على نفسه. معتمد على نفسه ويشتغل. ما حد يعطيني، اذا قاعد بالبيت ما حد يعطيني. صحيح. الله يوفقك ان شاء الله والله ويحفظك. حبيبي. راح اسالك سؤال. إيه. عدد لي 4 اقضيه من محافظة البصرة. 4 اقضيه. الزبير. الزبير 1. الخصيب. 2. الدير. 3. قرنه. انت صحيح، انت تستاهل، انت بطل. هاي جائزة مقدمه من شركة شنزل للهواتف الذكية، مجاور الاعدادية المركزية. الله يهديك، الله يسعدك. بالعشار. الله يوفقك. حبيبي. حبيبي. شنو اسمك؟ علاوي. علاوي. 100 هلا ابو حسين. غالي. الله يوفقك.